350 بتوعي و50 جنيه بتوع الكافيه. مين اللي دفع؟ انت اللي دفعتها؟ اه انا دفعتها. كداب اهو. ايه؟ كداب. كداب ليه؟ انت لو عايز 50 جنيه زياده على الفلوس اللي ليك عادي يابا احطها لك، انما يا عم هات ال 350 وانا اديك 50 منهم. عايز 300 يعني؟ يابا هات اي حاجه تيجي منك. انت ما فيش واحد سبته الا لما اتبكست عليه. يعني قول 7 8 سنين كده. 7 8 سنين بتتبكس عليه. شرب عرض ب 65 جنيه ساب وخدمه 5 جنيه شرب حاجه ثانيه ب 15 جنيه وازازه ميه دي كده 100 جنيه، ساب 50 جنيه. انت اللي فتحت الميه ولا هو؟ بامان. انا ما فتحتش ميه بس مين اللي شربها؟ يا عم، انا ولا شربت ميه من الاساس. طب سؤال، انت تعرف الايس كوفي ده منين؟ ايه؟ انت تعرف الايس كوفي منين؟ يا ما زي ما اعرف الفرابتشينو موكا. هم لسه مش عارف ليه شايفينك. وعليك 35 جنيه للواد يوسف بتاع فرع التطبيقيين. يلا بتاع الكانتين مطرح ما كنت شغال، عشان لغايه دلوقتي مش عايز تروح الشغل عشانه. شغل مين يا كنت انت رحت؟ عليك 35 جنيه ليوسف ولا لا؟ لا والله ماليش حاجه دفعتوه. يعني انت دفعت ال 35 جنيه وجت على 350 بتوع ارمط. في فرق صفر يا